عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولاد الشرفة وبنات الشرفة، الموضوع اللي غنهضروا فيه هي غنهضروا ان شاء الله على رجال الله، غنهضروا على الجواد، غنهضروا على الميمة لاله عيشة الحمدوشية، لاله عيشة الربانية. الله ينصرها على الحق. كما كتعرفوا لاله عيشة الحمدوشية المقام ديالها راكم عارفين فين كاين، اللي ما عارفش ان شاء الله غنتكلموا على لاله عيشة الحمدوشية. ربانية، كاين كتجي لابسه الابيض، كاين كتجي لابسه الابيض والخضر. لاله عيشة الحمدوشية مولات كرمه، مولات النخوه، مولات النفقة، مولات الحنة، مولات الطاسه، مولات الويدان، مولات البحور. الله يسقي شي من شي. كما نهضروا على لاله عيشة الحمدوشيه والزيارة ديال لاله عيشة الحمدوشيه او في عيشه كامل. من الناس اللي غا ان شاء الله باغيين يتوكلوا على الله وباغيين يزوروا الميمه، ان شاء الله انا غندير لكم ان شاء الله شي حاجة بسيطة اللي غنتوكلوا على الله. نقول لكم شنو البخور بعدا ديال الميمه، اللي ان شاء الله غنعطيكم غير شي حاجة بسيطة ونبقاو غادي معكم غير بشوية. و surtout البنات والولاد يلاه بادين، انا غنبداو غير شي في الاستطاعة، من بعد ان شاء الله تكون التفاعل وداك الشيء غنبدا ندير معكم الصوابات، كتب الله غنبدا ندير معكم زيارات، ما كاينش حتى شي مشكل. المهم البخور ديال الميمه لاله عيشه الحمدوشيه، البخور ديالو هو الجاوي الابيض، الجاوي الابيض، شفتوه ها هو الجاوي الابيض، العود القماري، ها هما كتشوفوا العود القماري، الفيجل، الفيجل كيريحها، الفيجل كيطرد العوارض، الفيجل كيطرد العوارض، حتى الشبه، الشبه والحرمل والقزبر. سمحوا لي ما حطيتوش لكم هنايا. وكتبغي ريحه ريفتور، ها هي هذه من الاساس خاطر يكون عندكم ابنات الجواد بلاد الميمه. هذا هو الاساس، خاصو يكون عندكم ابنات الجواد بلاد الميمه. المهم ان شاء الله اللي غادي يمشي يزور لاله عيشه الحمدوشيه ربانية الحقانيه، قلت لكم كل وحده باش كتجي، باش غيعرف ان كنت كيسولني باش غنعرف عندي الميمه. الميمه راه كتجي في صفة الام ديالك، اما في صفة الام ديالك، اما شي وحده عزيزه عليك من جداتك ولا خالتك ولا عمتك، راه كتجي في الصفة ديالتها. ولا كانت الام ديالك حنينه معاك راه كتجي في الصفة ديالتها، اما كتجي لابسه الابيض، اما كتجي لابسه دايرة الزيف ابيض، ولا حتى كلشي اصلا بيض ولا الزيف ومغطي شعرها، اما كتجي سميتو شعرها عريان. كل واحد كيفاش كتجي في الصفة ديالته. المهم قلت لكم الاحلام ديالها راه شنو كتبين لكم، يعني كتجي في الصفة ديال الام ديالك، عمتك، خالتك، بس الدراري تما ديالك نفس الصفة كتجي. لاله عيشه الحمدوشيه انسانه ربانية، سمحوا لي انا انسانه ربانية، ان جنيه ربانية كما نقولوا، بنت الشرفة، بنت سيدي علال. الله يسقي شي من شي. كما قلت لكم ان شاء الله اللي بغى يزور لاله عيشه الحمدوشيه خاص تكون الزيارة تكون مضبوطة. المهم نبداو في الزيارة ديال لاله عيشه الحمدوشيه، كنهضروها بالهادي بن عيسى. كل واحد كيعاوتاني كيفاش كيتزورتو، ولكن اساس ديال الزوره هي الهادي بن عيسى. كتمشي تدخل تما، تدخل الشميعات ديالك، تهود ان شاء الله تهود العوينات، تشرب حتى 3 جغيمات من العوينة، كتطلع بحالك، كاين اللي كيرتاح شوية، بعد ترتاح من احسن ارتاح شوية، ترخى فيك النفس. من موراها سيدي كتشد طاكسي من الهادي بن عيسى، تقولي ديني سيدي علي، كتزور سيدي احمد الدغوغي، تزور الفسيس سيدي احمد الدغوغي، ثاني تدخل تديك شمع، تزور القرنه، تزور لاله عيشه السودانية، تما عيشه السودانية وعيشه الدغوغيه مسلمين اليوم، طالبين يوم التسليم. من موراها ان شاء الله كتزور تهود لاله عيشه الحمدوشيه، كتسبق لاله عيشه مولات المرجه، عاد لاله عيشه الحمدوشيه. وكل واحد عاوتاني علاش كيتوكل، كاين كيتسبق مولات الحمدوشيه على مولات المرجه، كل واحد عاوتاني شنو سبق وشكون كتبغي خاطرو وشنو كنزل. هذه هي حبابي، هذه هي الزيارة ديال الميمه لاله عيشه البحرية. كما قلت لكم البخور ديالها راه الجو الابيض، القزبر، الشبه، الحرمل. ضروري لاله عيشه البحرية تسمي لاله عيشه الحمدوشيه، راه كتبغي الريحة ديالتها هي هادي، او ريحه العود القماري، ريحه العود، ريحه العود ديالها. كما قلت لكم هذا هو الزريعه ديال الفيجل، اللي كيحس عنده العوارض يتبخر بزريعه الفيجل. قلت لكم البخور ديالها السودانية حتى هي كتبغي الجوي المكاوي والجوي السوداني. انا مازال ما شفتوش، مازال حيت كاين قليل. والله يسقي شي من شي. لا العيش البحرية راه حتى هي كتبغي الجو الابيض والعود القماري. سميتو الله يسقي شي من شي. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وان شاء الله مازال غادي تكون فيديو اخر غادي نهضروا ان شاء الله على المس العاشق في فيديو اخر، او غنهضروا على العيشة البحرية من بعد. والله يسقي شي من شي. وكما قلت لكم هذه هي الزيارة اللي بغى يزور لاله عائشة الحمدوشيه، هذه هي الزيارة تما راه كتدخلي كتدخل الدواسه ديالك كاملين، يعني لا عندك رحبه راك تهود رحبتك، عندك شوف بالنية، لما مشيتيش بالنية راه ما عندكش شي حاجة، واللي ما عنده نيه راه ما عنده قسميه، فهمتي؟ كل واحد استطاعته كيمشي، كاين اللي كيدخل الشمع، كاين اللي كيدخل الطبق، هذا كل واحد الاساس. انا ما كنقولش شنو يدخلوا ولا ما يدخلوش، شو كل واحد وبجات ليه النوبة ديالو. والله يجعل حنا وحسابنا وحسابكم ما يكون فيه الا الخير والتيسير. كما قلت لكم انا شي حاجة عطيتها لكم بسيطة لولاد الجواد، يلاه بادين في الحال، يلاه دار لهم الحال. هادشي اللي الله يجعل هادشي بعدا يكون عندكم غير في الدار، فيه جل الشبه، الحرمل، الجاوي، العود القماري، رويحه من تحس براسك ماشي من هنا، قرعه السهر حتى هي تكون عندك في الدار. يعني هادشي هاد الاساس هو اللي خاصو يكون عندك، يعني غير بشوية بشوية. هاد الحال حتى شي واحد ما كيوصل غير درجه بدرجة. غنهضر لكم غير على حد شوية شوية على العيشة البحرية، خاصة ندير لها حتى هي الموضوع ديال الراسه السودانية، غندير لها الموضوع ديال الراسه، ولكن نهضر لكم شوية على العيشة البحرية. لا العيشة البحرية كما كنقول لكم راه المقام ديالها في ازمور، كتزور مولاي بشعيب رداد، عادة كتزور لاله عيشه البحرية. لاله عيشه البحرية راه كل واحد باش كيجي في الصيف، حتى هي كتجي في صفة الام ديالك، او كتجي مرا كبيرة او كتجي مرا قصيرة، يعني كل واحد كيفاش كتجي في الصفة ديالته، او كتجي حداك حدا البحر كتشوف حدا البحر، او كتجي الله يسقي شي، او كتشوفها البحر هايج عليك وهي واقفة وشاده عليك هذاك البحر. انا راه كل واحد وباش كتجي في الصفة ديالته. المهم ان شاء الله كاين كتجي عاوتاني لابس الزرق، يعني ازرق بارد ماشي ناصح بارد. المهم الله يسقي شي من شي، الله يجعلهم يعطفوا غيره ويعرفوا ما يديروا. كنتمنى انكم تابونوا معنا وتبارطاجوا مع احبابكم ومع صحابكم ويعجبكم هذا الفيديو. راه مازال ان شاء الله غنهضروا على رجال الله، ولا قلت لكم كتب الله والقناة طلعت مزيان، راه ان شاء الله غنبدا نديروا الصوابات، ان شاء الله غنبدا نديروا داكشي بحقه بطريقة، وان شاء الله اللي عنده شي حلم يحطو في ال commentaire، ان شاء الله راه غنجاوبكم. وتبارك الله عليكم، والله يسقي شي من شي، والله يجعلها تعطف وتغير وتعرف ما دير. والبنات سمحوا لي البنات كانوا كيسولوا بغينا نعرفوا شنو هي الحنة ديال الميمه، على حسب انت واستطاعتك. بس البنات اللي يلاه بادين وما عندهم استطاعه ما داكشي، ديروا غير نيه. من بعد غنقول لكم التبليته ديال الميمه لاله عايشه الحمدوشيه، لاله عايشه البحرية، كان الميمات ان شاء الله غير بشوية بشوية نديروا شي فيديو اخر وغنوريكم التبيته ديال الميمه شنو كيحطوا فيها وشنو كيكون فيها، ونهار بكري كدير التبيته. بس لاله عايشه البحرية كما لاله عايشه الحمدوشيه راه كتدخل نهار الاربعاء بالليل وكدير لها شغلها نهار الاربعاء بالليل. المهم ان شاء الله باذن الله سبحانه وتعالى من بعد ان شاء الله غنوريكم كيفاش التبيته ديالها ونهار كتكون والوقت ديالها والحسابات ديالها، غنديروا لكم في فيديو اخر. الله يسقي شي من شي، والله يجعلها تعطف وتغير تعرف ما دير.